بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين سبقت لهم منا الحسنى لا يسمعون حسيسها ما شاء الله لا يسمعون حسيسها فيما اشتهت ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله والله جميل. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك بارك الله في عمرك ما شاء الله. الذين
شاء الله ما شاء الله بارك يوم نطوي ما شاء الله. صدق الله